عزباء ولا أعمل. كعب عالي وواضح انه يتقدم لك واحد صاحب مكانه، لان علو الكعب في المنام احنا قلنا في البدايه الحذاء والخاطب او الزوج العزباء اعزكم الله. فلما يكون كعب عالي علو مكانه، واحد صاحب مكانه صاحب وظيفه حلوه لكن واسع عليك يعني كبير في السن، فانت حر. في ناس بتختار كبير في السن ويعجبها، يمشي يعني حال. السيده خديجه خدت النبي عليه الصلاه والسلام وكان الفرق كبير ما في شاء الله العمر. ما شاء الله. عادي يعني ممكن واحد، في ناس بيبقى عندها 50 سنه و90 سنه وعامل زي شاب عنده 25 30 سنه، زي ما شاء الله الاستاذ زياد. لا انت شاب اصلا. لا ما يبان علينا والله يا جماعه. ففي سبحان الله، فانت حره، بس المنام بيبين لك انه كبير في السن. فلك في بنات تقول لك لا انا عايز اختار واحد من سني هو اهم وكويس. شيء النفسيه تكون مرتاحه، بس نفسيتها تكون مرتاحه. مش مهم السن. تمام. الاردنيه والفلسطينيه ما تاخدوش كبير قوي في السن عشان ما تحصلش مشاكل في الحياه، لان لما البنت تكون 20 وهو 60 مثلا الغيره تشتغل والنكد يشتغل، وطبعا يخاف واحد يوصلها، فبرضه التكافؤ مطلوب. لكن